اهلا وسهلا حبابي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم حبيت نشارك معكم هاد لا سالاد كي اون سالاد تري ريش، غنيه جدا بالفيتامينات كما كتشوفوا معايا. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم طبعا الا كملتوا معايا الفيديو حتى الاخر، وما غاداش نتعطل عليكم، غادي ندوزو مباشره للفيديو ديالنا وطريقه التحضير ديال هاد لا سالاد. والناس اللي ما مابونيش كنقول لكم تابوناو وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو لطريقه تحضير هاد لا سالاد، ونتمنى طبعا اول سالاد غادي نبدا بها اليوم هي هاد لا سالاد. هادي درت فيها الخيزو، لي كاروت او الجزر، البطاطس، البطاطا، الجبانه والبيض مسلوق وشويه ديال القزبر. غادي ناخذ شي بول كبير، غادي نديرو فيه جميع المكونات. طبعا انا سلقتهم باش ما نطولش عليكم الفيديو. نحيد البيض بحال هكا وجدت كلشي خارج التصوير باش ما يجيكمش الفيديو طويل، لان راكم عارفين الفيديو فيه بزاف ديال الحوايج خفت تيجيني طويل. غادي ناخذ شويه ديال القزبر بهذه الطريقه. غادي ناخذ البيض ديالنا، كثروا البيض البنات، هاد لا سالاد كتبغي البيض. غادي نحكوه كنديروا فيها البيض مسلوق محكوك بهذه الطريقه. هذه كيزيدها واحد اللذه رائعه. واخا البرد دابا، هادو سي دي سالاد شود اللي نقدروا نديروهم كوجبه غداء او وجبه عشاء بحال هكا الوليدات، ولا حتى الا جاو عندنا الضياف نديروها، راه كتجي كتحمر الوجه. الو القامه اللي غادي نحتاجو شويه ديال البزار، غير راس ديال المعلقه بحال هكا باش نسمو. غادي نزيد شويه لان الكميه كبيره. الملح، والمايونيز. المايونيز غادي ندير واحد 3 معالق كبار. وغادي نحركو نجانسو العناصر ديالنا. ونزيدو واحد شويه ديال زيت العود. هكا كتكون السلطه الاولى ديالنا وجدات. غادي نديروها على جنب وندوزو نديرو لا دوزيام سالاد. لا سالاد الثانيه غادي نحتاجو لي كاروت، ناخدو ان بول نديرو فيه الكميه على حسب نتوما شحال باغيين. غادي ناخدو المونغ، واحد المونغ نقطعوها اون بوتي دي بحال هكا. ناخدو شويه ديال الريكوتا، ها هي كما كتشوفوا معايا. ناخدو واحد نص حامضه، نعصروها. فوالا. وغادي ناخدو واحد ياغورت ناتور طبيعي ما فيه والو، اي ماركه بغيتو. نزيدو بحال هكا. غادي ناخدو واحد 2 معالق ديال السكر بودره،
غادي نديرو شويه الملح، غير شويه ماشي بزاف، غير باش نيكيليبريو لو غو بيها. والكركاع غناخدوه غادي نهرمشوه، نقطعوه لي مورسو يجيو باينين، فوالا يعني كونكاسيو الا بغيتو. انا تنفضل نهرسو بيدي بحال هكا باش يبقاو ليا الطروفه باينين. وملي تاكلي لا سالاد تحسي بلو كروكون ديال الكركاع. اللي ما بغاش يدير الكركاع يقدر يستغنى عليه. الكركاع هو الجوز بالنسبه للاخوات اللي ما تيفهموش الدارجه المغربيه، وبالفرنسيه سي لي نوا. فوالا نعاودو درنا لي كاروت، درنا المونغ، درنا شويه د الريكوتا، ان ياغورت ناتور، الكركاع، مليحه، نص حامضه معصوره، ودرنا 2 كويير ديال السكر اون بودر. وغادي نخلطو هادشي كله. وغنديروها على جنب. ودابا غادي ندوزو نوجدو النايم ديالنا. انا اليوم غادي ندير لكم دي نايم او ليغوم معاهم شويه ديال لي كروفيت. ها هي لا سالاد ديالنا. غادي ندوزو لي نايم مباشره. غادي نديرو مقلاة سخون مزيان، ناخدو شويه ديال زيت الزيتون، غادي نديرو بصله صغيره ماشي كبيره بزاف، ودرت معاها 3 دروس ديال الثومه. وغنخليو هاد البصيله ديالنا حتى تدبل لينا. حتى تدبل مزيان، عاد باش نضيفو ليها الجزر والكورجيت، لي كاروت لي كورجيت. هادي سي اون استوس بالنسبه للامهات اللي ولادهم ما كيبغيوش ياكلوا ليهم لي ليغوم، يديروها ليهم هكا اونيم وغادي ياكلوها ان شاء الله، ويستفادوا بالفيتامينات اللي فيها. لان دابا راكم عارفين الدراري الصغار يزيد عليهم غير لي فاست فود وهذا الشيء ديال الطاكوس، لي فريت، لي صوص اي تو سا، مي هذاك الشيء كله ماشي صحي. وي de temps à autre on laisse nos enfants manger ces trucs là, mais de préférence il faut cuisiner à la maison. نخليوها تدبل على خاطرها ونرجع معكم. من بعد ما دبلات لينا البصيله بحال هكا غادي نديرو فيها، نخليوهم هكا باينين لانهم راه غادي يطيحوا في الطياب. ونخليوهم كما قلت لكم. خليت الخضره ديالي كطيح على خاطرها، ما غاديش نضيع الوقت، وغادي ندوز ندير لا سالاد الثالثه اللي هي عباره عن ابلي سلقته. ديروا الكميه اللي بغيتوها البنات، انا درت هنا ما يعادل واحد 400 غرام. غادي نزيد عليها المايس طبعا بعد ما غسلته وصفيته، طون ناتور كما كتشوفوا معايا. انا استعملت هنا 2 ديال العلب، والبهارات ديالها راها ساهله بزاف. الملح،
الفلفل الاسود، نديرو ما يعادل واحد نص معلقه صغيره، والمايونيز. هذه كتبغي المايونيز بزاف. شفتوني انا خليت قرعه المايونيز حدايا، ما سديتهاش كاع حتى سدا، ما سديتهاش. وغادي نجانسو العناصر ديالنا. اللي بغى يضيف لها شي اضافه يضيفها، لي طوماط مقطعين اون بوتي دي، ولا اي حاجه بغيتو تضيفوها ضيفوها، داكشي كيبقى اذواق. ها هي وجدات، نحيدوها نديروها على جنب وندوزو نكملو لي نيم ديالنا. شكون اللي بحالي البنات عزيز على هاد الصوت، هاد التنشنيشه هادي كتعجبني، لا ميوزيك هادي موسيقى ديال الخيال. غادي نديرو شويه الملح صافي، يعتبر هذا وجد. شويه الزعتر، هذاك القزبر اللي كان بقى ليا ما غاديش نرميوه. هاهو لا سالاد راه فيها بزاف تعليمه عن البنات، غير صبر وصافي. كما قلت لكم شويه تاع الكروفيت قطعته صغيور، ما غاديش يحتاج لينا الطياب بزاف، غادي نخليوه غير واحد 3 4 دقائق صافي. وغادي ندوزو نعمرو لي نيم ديالنا ان شاء الله بالماء بردات لينا هادي. انا غادي نخليها تبرد على خاطرها، وغادي ندوز نوجد معكم لي بيتخاف. كيفاش غادي نقدم لي بيتخاف اللي هي الباربا او البنغال، سا ديبون الناس كل بلاد وكيفاش كتنطقها. بالنسبه للباربا او لا بيتخاف غادي نحتاجو الباربا، انا قطعتها على هذا الشكل هذا. تقدروا تستعملوا سكين هكا مدرج بحال هكا، كيعطيها واحد الجماليه واحد المنظر زوين للعين. غادي نحتاجو شويه ديال البزار، ما كتحتاجش القامه بزاف، نحتاجو شويه تاع البزار. هنايا انا درت 3 الباربات كبار. غادي نحتاجو مليحه، وغادي نحتاجو هاد لا بيرسيات هادي فيها البيرسيل ولاي ولي شالوت. غادي نديرو شويه باش يبدل لينا اللون وحتى لوغو. واحد ربيع حامضه ما كاملاش، نص حامضه، وشويه زيت الزيتون. ديما زيت العود كيعطينا واحد لوغو اللي هو رائع. جميع السلطات وحتى الماكله العاديه. غادي ناخدو واحد الطبق بحال هكا، غادي نديرو لا بيتخاف ديالنا او ميليو في الوسط.
تاخدوا واحد البرتقاله اون اورانج تقطعوها هكا نصوصه وغادي ندوروهم على الطبسيل بحال هكا. وتقادو وغادي نحيدوه على جنب. يسحب ليا كنصور وانا ما كنتش كنصور. المهم انا دابا دزت للتعمار ديال لينيم ديالي كما كتشوفوا معايا. ندير لهم شويه ديال الموتزاريلا من الفوق بحال هكا وغادي نجمع. هادي ساهل جدا. نوجد شويه ديال الدقيق مع الماء باش نلحمهم. السيكار ديالي كمسا يعتبروا وجدوا. دابا غادي ندوزو للقلي ديالهم. انا غادي نقليهم خارج الفيديو باش ما نطولش الفيديو، وندوزو للسوطاج ديال البروكولي واللوبيا الخضراء. دابا غادي ناخذوا جوج ديال المقلات غادي نشعلوا عليهم الزيت والزبده اللي درتهم لينين. ما غاديش نضيعهم. غادي ناخذ شويه هنا وشويه هنا. خليهم يسخنوا مزيان. غادي ندير شويه ديال الثومه هنا وشويه ديال الثومه هنا. نخليوها تشحال لنا الزبيده مزيان كما كتشوفوا معايا. الشويمه ديالنا ها هي كتشحال. هذه الاثناء انا غادي ندير اللوبيا الصغيره مشعره كما كتشوفوا معايا من بعد ما سلقتها. وهنا غادي ندير البروكولي سلقته ودوزته في الماء بارد باش يبقى محافظ ليا على اللون ديالو. دابا غادي نزيدو عليهم واحد لاكتوس اللي كتخليهم زين بزاف وبنان، ونتمنى تجربوها البنات. ها هي كما كتشوفوا معايا الزيتون الخضر والحمض المصير قطعتوه بالقراده ديال الحريره. غنديرو شويه هنا وغنديرو شويه هنا. طبعا شويه ديال القزبره ومعدنوس. انا ما غاديش نديرو البروكولي، غنديرو مع اللوبيا. ما غنخليها حتى الداخل مزيان وتشرب القاله ديالها مزيان. باش غادي نزيدو فيها في اخر مرحله. هنا غادي نديرو شويه الملح لان الحامض والزيتون راهم ديجا مالحين، غير نغيزه ديال الملح كذلك في اللوبيا. وغادي نديرو الخضار وملي يتشحروا لينا مزيان غادي نزيدو ليهم شويه ديال زيت العود. غادي نزيد الكزبر والمعدنوس ديالي.
نخليوهم على خاطرهم حتى يتشحروا لينا مزيان. في هذا الاثناء انا كملت كلشي، درت دي فيغين خارج التصوير، ولكن غادي نقول لكم كيفاش درتهم. كما كتشوفوا معايا غسلت الخص، غادي نفرشوا الطبق التقديم ديالي بهذه الطريقه. ندورو على لاسيت كلها، نحيد لي هاد الجوانب ما تعجبونيش. كما كتشوفوا معايا انا دورت لاسيت ديالي كلها بالخس. غادي ناخذ لاسيت ديال البيتراف ديالي، انا بدلتها حيت الاخرى كبيره على السيبور. ها هي دابا هذه مزيانه فوالا. وغادي نجيو اللوبيا اللي درنا، غادي نديرو شويه د اللوبيا هنا، شويه د اللوبيا بحال هكا هنا، وشويه د اللوبيا في لوطخ كوت. غادي ناخدو لي بروكولي، نديرو عليهم هذيك لاصوص ديالهم لانها بنينه بزاف. وناخدو البطاطا والجلبانه والخيزو اللي درنا، غادي نديروها هنا. وغنديروها هنا. غادي ناخدو لي نيم ديالنا، نديروهم بهذه الطريقه هذه، كذلك في الجانب الاخر. غادي نديرهم بالطول لانني نسيت بان باقي عندي لا السلطه ديال لي كاروت
ريكوتا مع الكركاع والمونغ. دورت لاسيت عندي، غادي نديرو في هذا الجانب حتى هو. هاد لاصالاد البنات راه رائعه بزاف وبنينه بنينه واحد الدرجه ما كتصوروش. ديروها راه ما غاديش تشبعوا منها. نزيدو بحال هكا. ودابا غادي ندوزو ناخدو اللانشون ديالنا، غادي نديرو بهاد الطريقه بحال الوريضه ونشدوه بان كوردون. اي نوع ديال اللانشون عندكم وحطوه كما بغيتو، ماشي بالضروره، ولكن شويه ديال الابداع دائما تيكون زوين. العين تتاكل دائما قبل المعده، ديما تنقولها لكم. بحال هكا. دابا غادي ناخدو لوط خاسيات، غادي نحطوها بحال هكا كما كتشوفوا معايا. انا خديت لاصالاد اللي درت ديال ابلي، درتها في ان مول بحال هكا، وغادي ناخد لو بلا ديالي. كتعطيني واحد المنيضه زوين. غادي ندورها بالكونكومبر كما شفتوني. انا ما استعملتش يعتبر الكونكومبر في هاد لاصالاد، غادي نستعملو غير لا ديكو. شويه تاع الكروفيت وغادي نديرو عليها بحال غادي ناخدو هذيك لا بيرسياد اللي درت قبيله، غادي نرشو غير شويه. وهاد لي فيغين البنات كما كتشوفوا معايا فروماج بلون لافوكا، طحنتها بواحد الفورشيطه هكا، معكتها مزيان مع الحامض والبزار والملح، ولي كروفيت من الفوق مقطعين اون بتي مورسو. غادي نديرها هكا في الجوانب غير باش تعطينا منظر جميل. ندير وحده انتيريور. وكما كتشوفوا معايا كنكون كملت لا سالاد ديالي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها في البيوت ديالكم. سون سالاد تري ريش، عامره بزاف ديال لي فيتامين، فيها الخضره. كاين الوليدات اللي ما تيبغيوش ياكلوا الخضره لوالديهم، بهذه الطريقه هذه غادي ياكلوها غصبا عنهم لانها بنينه ولذيذه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم الا كملتوا معايا الفيديو البنات حتى الاخر. الناس اللي مابونين عندي انا تنشكركم بزاف، وراكم عزاز عليا وفي قلبي، وانتم عارفين هذا الشيء بالدعم ديالكم باش انا كاينه. كنشكركم بزاف. رانا بصح نيت كنعطي كل ما عندي في هذا الفيديو باش دائما نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون في المستوى اللي كتسناو مني انني نكونوا. وبهاد
الكلام الجميل. انا تنقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله، وكنتمنى لا صلاه ديالي تعجبكم وتجربوها في البيوت ديالكم. وسمحوا لي الناس اللي كيتوحموا، البنات اللي كيتوحموا يسمحوا لي بزاف. الا شهيتهم ولا شي حاجه راه غصبا عني البنات، سمحوا لي. ومن هذا المنبر كنقول لكم مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.